السلام عليكم يا بنات، وش راكم البنات؟ وش راكم خياتي؟ وش راكم محبين ام محمد عبد الرزاق؟ كي عيدتوا؟ كي صحيحتكم؟ ان شاء الله كامل كما تكونوا بالف صحة وعافيه. محبي ام محمد عبد الرزاق، كما راكم عارفين يا تصيبوني هنا في قناتنا هذه، يا تصيبونا في قناتنا الثانية الخاصة بالطبخ، نور كوك، نور للطبخ، وصفات اقتصاديه، افكار الفطور ولا العشاء. يعني اللي يحبوا ام محمد عبد الرزاق مرحبا بهم كامل. هذه اللي في الصورة وراح نكتبها في اول تعليق مثبت. ونقول لكم البنات، اليوم راح نشارك معاكم قضيان شهر افريل 2026 ان شاء الله، من مواد غذائية ومواد تنظيف. كل حاجة راح نشاركها معكم راح نعطيكم السعر ديالها الخاص عشيرات. ويلا نبداو مع بعضياتنا ونقولوا اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ونبينا محمد. ونبداو مع بعض. عندنا بسم الله على بركة الله اللي نبداو به في كل شهر اللي هو الزيت. شريت هذا زيتنا، يتباع دائما ب 62 حتى 65 الف. دائما ننصحكم اشروا من المساحات الكبرى، هكا كما حنا نقولوا تقتصدي، خصوصا لك كانوا المساحات الكبرى اللي تشري فيها ولا المساحة الكبرى ولا ال supérette اللي تشري منها قريبه لدارك، هكا راكي في الفايدة الدوري. ولا كانت بعيدة معليش شوفي حانوت ولا supérette صغيرة تبيع كيما حنا نقولوا بسومه اقل، وراكي تاني في الفايدة الدوري. تنقصي 100 دورو منا، 1000 منا، 100 دورو منا، 1000 منا، وتروحي تزيديها يا في بيت الخزين يا في كرتونة عيد الاضحى يا في كرتونة رمضان. ونكملوا الوصفة فيديو تاعنا مع بعض. 10 كيلو تاع فرينه راني مخلصتها، نهار السبت ان شاء الله يجيبوها لنا. فرينه كيما مدارين شي سفينة 54 55 الف. bon عندنا بسم الله شريت بلاطو تاع بيض اللي راه يتباع 43 الف. شرينا 3 كيلوغرام تاع سكر، الكيلو الواحد راه 9000، كحد اقصى هو 9500. شريت 3 كيلوغرام. الملح البنات الواحد راه 5000، شرينا زوج سقامونا 10000. وحده مارغرين صول اللي راها 500 غرام تباع 17500. وحده مارغرين توريق هذه شريناها ب 17000. خميرة الخبز اللي راها تتباع pack مايا هذه 15000. مباشرة القهوة الله الله اللي راها تتباع 25000 لل paquet، شرينا ثلاثة. شرينا زوج خل، هذا تمزوغة اللي يتباع 5000، شريت زوج 10000. وشرينا وحدة مازهر، هذه اللي جابت المازهر تكتب لنا في التعليقات. هذا تاني يتباع وقيله 6000 ولا ماشي غالي. بالنسبة للبقوليات شريت هذا عدس لينا اللي راه يتباع ب 28000، اللي جربته تكتب لنا في التعليقات. واللوبيا راها متوفرة عندي، حميصه راها متوفرة في congélateur، الكارنتيكا ولا الحمص مطحون عفوا راه متوفر عندي الحمد لله، معناتها ما شريتهمش. نروحوا مباشرة مع بعض للعجائن. العجائن شرينا زوج مقارون 8000 8000 8000 8000، زوج سباغيتي صاي. وشريت كيسموه محمصه ولا باش نديرو بالكوكس ولا لا، تبع 7500. وشرينا تاني شيرات طعام البركة ديال تبع 16500. وشريت هدايا ارز الوسام اللي راه يتباع 41000. التليت اللي عندي لسان الطير عندي، والمحمصه راني شريت، والشوربه متوفرة عندي، ما شريت غير كان خاصني. اما بالنسبة للمعلبات نروحوا مع بعض. مشينا وحده طماطم مصبره هذه كبيرة الازدهار اللي تتباع ب 33000، اللي جربتها تكتب لنا في التعليقات المليحه. شريت وحده شامبينيون ب 22000. شريت وحده الا مايونيز ب 15500. شحال فيها هذه من غرام؟ 400 غرام. اللي جربتها ثاني تكتب لنا. شرينا هذه هريسه اللي راها تتباع ب 16000، هذه مليحة هاد الهريسه. وشرينا وحده هذه sauce algérienne اللي راها تتباع ب 18000. اما بالنسبة تاني نواصلوا مع المعلبات، شرينا زوج تاع طون، وحده طماطم وحده زيت اللي راهم يتباعوا 15000 15000 صاي. هذه كملنا مع المعلبات. نروحو دروك مع بعض اللي نحتاجوها في الكراتان، في المملحات، في les soufflés، وين نشارك معكم الوصفات في قناتنا الثانية نور كوك نور للطبخ اللي هي الاجبان. اللي نسحقوه في les gratins، في البيتزا، في المملحات، في les soufflés تاعكم، هو هذا جبن تاع القابصه. بصح شوالا هاد المرة شريت جبن ماشي تحضيره، جبن اوليا هدايا اللي راه يتباع ب85,000، فيه 1 كيلو 700، يتباع ب85,000. بصح شوالا الحاجة اللي فيه شابه ماشي تحضيره جبنيه، جبن يعني même الذوق تاع تقدري تطلع في الخبز عادي جدا. صاي ماشي اشهار، هذا جربته الشهر اللي فات، عجبني، تلاقيته عاود شريته. C'est bon. Bon، اللي نحتاجو بالنسبة les pizzas و les soufflés وكاع، نسحقو fromage râpé. شريت هذا نابولي اللي راه يتباع بهاد الكبيره، تباع 85,000، اللي نصها تباع 35,000 و 35,000، واللي صغيرة هذيك متوسطه تباع 20,000. هكا لي اي وحده تبغي تشري، تبغي تخرج وتكون عندها ميزانية محددة في الدار، تعرف السعر ديالها. C'est bon. ولي نسحق تاني الشيرات، زعما نديرو لهم ملبزو spécial للاطفال في الطلي، يعني في الخبز هكا يبغوا ياكلوه ولا اللي هو. شريت هدايا، اللي جربتها تكتب لنا في التعليقات. مداري نشري الاطلس ما تلاقيتهاش هاد المره، شريت هدايا موندور جونيور، بصح هدايا فروماج، يعني جبن دائب، هدايا ماشي تحضيره. هذا ديرة لهم spécialement للطلي، مكتوب فيه زعما spécialement الاطفال جونيور، على بها شريته، يكون فيه فيتامينات زياده. المهم هذا 900 غرام 62,000. اللي جرباته تكتب لي في التعليقات. صاي هذا ما كان. دروك مع بعض نستف باش نروحو مباشرة لمواد التنظيف. بالنسبة لشريت مواد التنظيف، شريت هذا dose جافيل يتباع 5 لتر ب26,000. بالنسبة لايزيس تاع الماعين تاني شري dose هذا، ديرة في الصوره، نفس الشيء 5 لتر، يتباع بين 79 حتى 83,000. ما صبتش متوفر في الحانوت، راني مخليه دراهمه، ان شاء الله بالك منها السيمانة الجاية قال لك يجيبو نشريه باذن الله. المهم راني مخليه 100 mille على حسابه، هو يتباع بين 79 حتى 83,000. حنا دائما نخلو دراهم بزياده. زيد شريت هدايا ربعة طوب اكل 11,000 للواحد. صاي شريت أربعة. إيزيس تاع الماشينة شريت هدايا لينا، يتباع 102 mille، 10.3 لتر. أكرمكم الله كان خاصني جفافات، شريت زوج جفافات يتباعو 11,000، 12,000. صاي اما بالنسبة les papiers تاني كان خاصني، هيا شريت واحد papier هذا غلاف شفاف 7,500، شريت papier cuisson تاني 7000 ولا 7,500، و papier aluminium 14,500. صاي هكايا باش تعرفوا كامل الاسعار. ودروك كملنا كامل مع بعض، نستفوا كل حاجة ونوليكم. والبنات هادو هما كامل كامل مشترياتي كيما راكم تشوفوا، من مواد غذائيه، فيها الاجبان، فيها المعلبات، فيها البقوليات، كيما راكم تشوفوا معنا ما شاء الله. بطبيعة الحال من مواد التنظيف، كل حاجة شاركتها معكم عطيت لكم السعر ديالها الحالي، يعني ما تتلفلك ما والو. دايما في قناة ام محمد عبد الرزاق تنقص عليك هذيك الحيرة من ناحية تقسيم الشهرية، تنقص عليك هذيك الحيرة في التحديات، وتعطيك جميع الأسعار الخاصة بالمواد الغذائية، باش كي تروحي تشري كل حاجة راح تصيبي السعر ديالها متوفر عندك. ونقول لكم البنات هذا هما مشترياتي، ربي يبارك لي ويبارك لكم ان شاء الله في رزقكم. وإلا عجبكم الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم ما تنساوناش ب j'aime، commentaire، اشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس، هكذا باش يوصلكم كل ما هو جديد. نقول لكم الى الملتقى ان شاء الله مع فيديو اخر ومع تدابير اخرى. سلام.